لن تتخلص من مضاعفات ما بعد كورونا وما بعد اللقاح لهذه الأسباب. ما هي الدكتور الأسباب؟ تابع الفيديو. مرحبا متابعينا الأعزاء ومشاهدين الجدد، أحييكم على قناتكم الطبية. الكثير يعاني لغاية هذه اللحظة من مضاعفات ما بعد كورونا وما بعد اللقاح. تكلمت عن هذا الموضوع وشرحت عن هذه الأعراض في حلقات سابقة. الكثير منكم شاهد هذا الفيديو بالنسبة للأعراض ويكتبوا تعليقات: دكتور أين الحلول؟ طبعا قبل ما أبدأ هذا الفيديو أود أن أشكر جميع من يقاسمني مشاكله والمعاناة التي يعانيها في تعليقاته. هذا يساعدني على عمل إحصائية ولو بسيطة لكي نكتشف مضاعفات أخرى يمكن إحنا نسيناها. طيب، بالنسبة للحلول إخوان الكرام، أنا تكلمت بعد موضوع المضاعفات، وعدت أنه أتكلم عن كل عرض وأنطي حلول بإذن الله تعالى من خلال تجربتي وشلون أنا تخلصت من هذه الأعراض. ولكن هذه الأمور تتطلب الصبر إخوان الكرام. لا يوجد العصا السحرية أو المفتاح السحري إنك رأسا تتخلص من هذه الأشياء. هذا يتطلب صبر ويتطلب تطبيق الأشياء اللي أنا أقدمها في هذه الفيديوهات. تكلمت آخر قسم من الأقسام عن مشكلة النسيان وضعف الذاكرة، وقدمت حلول تطبيقية عملية وحتى نظرية من خلال 6 فيديوهات على الأقل موجودة على القناة. وهذه حلول بالنسبة لضعف الذاكرة والنسيان الشديد. وضايل حلقتين بهذا العرض وهذا الموضوع ونختم هذه المشكلة بالنسبة للنسيان. الحلقة القادمة قبل ما أنسى سوف أحضر لكم فيديو مهم شلون تزيد التروية للدماغ وتريح عضلات الرقبة من خلال تمرينات بسيطة تقوم بها بالبيت حتى بدون أدوات خاصة لكي لا تعب نفسك وتكلف نفسك مصاريف. تابع هذا الفيديو بإذن الله تعالى في الحلقة القادمة. اليوم خلينا نتكلم عن الأسباب اللي تمنعك من التخلص من الأعراض ما بعد كورونا ومشاكل ما بعد اللقاح. قسمتها إلى قسمين، خل نتكلم بطريقة سريعة. القسم الأول هو ليش أنت ما تتخلص منها؟ شو يعني ما هي الأسباب عدم تخلصك من الحقد، الكراهية، الحسد، البغضاء، النميمة، أذية الآخرين. تقول لي دكتور أنت قاسي بالتعبير، ولكن يجب عليك تغيير نفسك إخوان الكرام. نظف نفسك من الداخل. هذا سبب مهم جدا، لأن الطاقة اللي أنت تصدرها السلبية وأذية الناس وعمل أشياء غير جيدة للبشر، هذا يعود عليك آجلا أم عاجلا. فنظف نفسك. هذا يساعدك على ترميم صحتك، على إعادة المصنعية لصحتك وجسمك ونفسيتك. وحتى من الناحية الجسدية، يعني الله سبحانه وتعالى قال بما معناه في الآية الكريمة: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. فيجب عليك التغيير لكي الله حتى يساعدك. غير من نفسك. النقاط التالية المهمة جدا ركز عليها، ليش أنت ما راح تقدر تتخلص من هذه المشاكل. أول نقطة عدم تغيير القسم هذا عدم تغيير نمط الحياة. وخلنا نتكلم عن هذه النقاط. النقطة الأولى عدم الحركة والجلوس لفترات طويلة. ما تتحرك، تظل قاعد. فهذا الشيء يسبب مشاكل كثيرة، لأن الدم، شرحت عن هذا الموضوع، شاهدوا الفيديوهات، لأن لكي لا نطول الفيديو أنا أشرح لفترات طويلة، ما أحب أطول الفيديو. يجب عليك الحركة لتوصيل الدم إلى الدماغ. الدماغ يستهلك 25% من الأكسجين اللي لازم يستهلكه الجسم وأعضاء الجسم كاملة، 25%. والمخ ما عنده، الدماغ ما عنده عضلات لكي يسحب هذا الدم. لذلك حركتنا من الإجرين وجميع هذه العضلات تساعد على توصيل الدم بكميات كافية المحمل بالأكسجين. وصلت الحركة. النقطة الثانية ليش أنت ما تتخلص من هذه المشاكل: عدم النوم لفترات كافية. ما تنام
ومن ضمن النوم تكلمت عن السهر، لا تظل سهران، لا تظل تنام بفترات قصيرة متقطعة، لا تنام لفترات طويلة. كل شيء زاد عن حده انقلب ضده. النقطة الثالثة لكي ما نطول الفيديوهات، عدم شرب الماء بكميات كافية. طيب الجسم يحتاج للمياه، الجسم المي يساعد على تنظيف الجسم من السموم والشوائب ويساعد أيضا في حركة الدم وتخفيف من لزوجة الدم اللي هو أصلا متضرر بعد إصابته بكورونا بزيادة تجلطه وثقله، وشرحت عن هذا الموضوع بطريقة متشعبة في الحلقات السابقة، راجع هذه الفيديوهات. النقطة التالية، عدم الاهتمام بالجهاز العضلي مرة أخرى. إذا الشيخوخة تبدأ ومشاكلك تبدأ مو بتقدمك بالعمر، عند إهمالك الجهاز العضلي. عدم ممارسة، أنا ما أقول لك صير رافع أثقال وصير العب حديد، لا، أنا أقول لك إنك تحرك ولو بأشياء بسيطة. الحلقة القادمة سوف أعطيك تمارين بالبيت للكبار العمر، للناس المشغولة اللي ما عندها وقت تروح على النوادي، راح أعطيك هذه الأشياء. يجب أن تحرك جهازك العضلي، العضلات من خلال هذه العضلات، الشرايين والأوردة وجميع الأعصاب. كل هذا لما تتقلص العضلات وتتعب يساعد على نقص الأكسجين وعدم وصول الدم بكميات كافية إلى أجهزة مختلفة في جسمنا وخاصة للدماغ. النقطة التالية، عدم قطعك أو على الأقل تخفيفك من تناول المنتجات الغذائية اللي يدخل بها الطحين. خفف من هذه المنتجات. تقول لي دكتور قاعد اشرح ناكل، خفف يا أخي. إذا ما تقدر تقطع خبز، معجنات، بيتزا، هاي الأمور كلها خفف منها. النقطة التالية، عدم قطعك أو تخفيف تناول الحلويات والسكر والمشروبات الغازية. ما تقدر تقطع، خفف لكي تساعد جسمك على إعادة هيكلته وإعادة مصنعيته. النقطة التالية، عدم قطعك للتدخين أو التخفيف. مو أنت جسمك عفوا أصلا ما واصله كمية كافية من الأكسجين وقاعد تدخن باكيت وباكيتين باليوم وأرجيلة ونرجيلة وتفاحتين وشجرتين طب شلون راح يوصلك الأكسجين؟ ما هو احتمال يعني لو أنت راح تدخل لجسمك الدخان والسموم أو تدخل له الأكسجين، فما تلقي بالعتب على الكرة الأرضية وتقول أنا تعبان وراسي وجعني ودوخة وأعراض. إذا أنت تدخن وتدخل هذه السموم لجسمك ما تقدر تقطع، أوكي، لكن خفف منه على الأقل. زين، النقطة التالية، عدم ممارسة التمارين الرياضية. تقول لي دكتور أنا أشتغل 12 ساعة باليوم، الكل يشتغل والكل يتعب. بالمكتب، إذا أنت قاعد بالمكتب قوم من الكرسي واعمل بعض الحركات موجودة على القناة، تمارين كنت أسويها، والحلقة الجاية أيضا هم راح أعطيكم هذه التمارين حتى بالمكتب تقدر تعملها بالبيت بأي مكان. حافظ على نفسك، ما حد راح يهتم بيك غير أنت نفسك شخصيا، لا المستشفيات لا الأطباء ولا الأقارب. النقطة التالية، عدم القراءة بشكل عام وعدم قراءة القرآن الكريم. تقول لي دكتور أنت صاير واعظ وشيخ، تكلمت عن هذا الموضوع من ناحية علمية وليس من ناحية دينية. يوجد فيديو موجود عن هذا، شلون احنا نساعد ذاكرتنا ونخفف من النسيان عن طريق قراءة وحفظ القرآن الكريم. تقول لي دكتور أنا مو مسلم، اقرأ أخي الكريم، اقرأ أي شيء، حاول أن تشغل مخك وتزيد عملية التركيز. هذا أيضا يساعدك وليس خاصة بديانة معينة، ولكن احنا بشكل عام كمسلمين هذا يساعدنا أيضا على التركيز وتقوية الذاكرة. النقطة التالية، عدم الصلاة. تقول لي دكتور عدم الصلاة، وأنا شرحت عن هذا الموضوع في فيديو ليش الصلاة مهمة، مو من الناحية الدينية، من الناحية العلمية لصحتك. يمكنك مشاهدة هذا الفيديو، أحاول أضع الرابط هنا أو موجود في آخر الحلقات. النقطة التالية، عدم التخفيف من استعمال الخلوي، الهاتف.
تظل تكبس، تظل قاعد كبار وصغار، قاعدين كبار وصغار، وخاصة الفيديوهات السريعة. مو انت اما تقعد على الفيديوهات هاي السريعة تتابعها، مخك وجسمك يكون في حالة ستريس ما ملحق عليك. هو مو من خصائصه انه يلحق على مثل هذه الفيديوهات او الالعاب، لان انت قاعد تستنزف منه هذه الطاقة، وخاصة مع التقدم بالعمر. فلا تشكي وتبكي اذا انت قاعد ليل نهار تكبس على هذا التليفون وتستعمله بطريقة يعني زائدة. النقطة التالية أيضا عدم إخراج الأجهزة الإلكترونية والهواتف من غرفة النوم. تخلي عند راسك، تشحنه عند راسك من هاي الجهة ومن هذه الجهة ومن جهات مختلفة. هذا ما راح ينطي، هذا راح أنت عبارة قاعد في منطقة مكدسة بالذبذبات التي ما يحبها المخ، التي تؤذيك، فيجب عليك إغلاقه وإخراجه من الهاتف وحتى من الناحية الأمنية. النقطة التالية عدم الابتعاد عن الناس السلبيين. تكلمت عن هذا الموضوع، موجود بالفيديو. ابعدوا عن الناس اللي يؤذيك نفسيا. يوجد ناس مصاصين للطاقة، يوجد ناس وظيفتها تنكد عليك وعلى الكرة الأرضية. ابعد عنهم. إذا كانوا من الأقرباء، يعني من باب البر بالوالدين مثلا، لا سمح الله هذا الوالدين، على الأقل يعني خفف بس ما تقطعهم، لأن هذول الوالدين. إذا قرابة بعيدة ابعد عنهم. النقطة التالية عدم برك بوالديك. تقول لي دكتور ما علاقة؟ خذ مني ويوجد تجارب كثيرة بالحياة. عدم برك بوالديك هذا الشيء، لأن ما دام والديك موجودين على الكرة الأرضية ويدعوا لك فأنت في أمان، وربنا يعني يلطف بك ويستر عليك. فهذا شيء مهم. إذا عندك مشاكل مع والديك حاول قدر الإمكان مصالحتهم وتخطي هذه المشاكل، لأن هذول الناس أقرب الناس إليك. النقطة الخامسة عشر والأخيرة عدم مساندة قناة الدكتور فراس العلي وعدم تشجيع مثل هذا المحتوى الطبي. مو بس قناتي وقنوات أخرى تحاول في مثل هذه الأمواج المتلاطمة من المحتويات الغير جيدة أن تساعد الناس لوجه الله تعالى، ولتكن صدقة جارية عني وعن والدي وعنكم كلكم، وكل من يشجع ويشارك ويساند مثل هذه الأمور التي تساعد على إعادة الصحة النفسية والجسدية للناس. أحبكم بالله، وإلى الحلقة القادمة.